خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو بصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد او وصفه جديده. كيف ما راكم تشوفوا معايا اليوم غادي نحضر معكم البيتزا. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو بالمقادير، المكونات اللي غادي نحتاجو في المعجين. عندي هنايا الدقيق، درت 3 الكيسانيات ديال الدقيق الفورس وكاس واحد ديال الفينو، وضفت هنايا شويه ديال الملحه كتبقى على حسب الذوق. وهنايا عندي معلقه صغيره ديال خميره الخبز او الخميره الفوريه. كيف ما راكم عارفين دابا الجو سخون الحال، ما نكثرش من الخميره. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال الحليب بودره. عندي هنايا معلقه ديال الزعتر. هي الكاس مع مرش ديال الزيت العود، كاس صغير، والماء باش غادي نجمعوا العجين ديالنا. بسم الله على بركه الله. غادي نبدا، غادي نضيفوا الخميره، غادي نضيفوا الحليب بودر كما قلنا 2 معالق. كيف ما يمكن لكم تعجنوا بالحليب ديال الماء، حليب سائل، وتستغناو على الحليب بودر. انا غادي نعجن العجين غير بالماء، الماء يكون دافي، ودرت 2 معالق ديال الحليب بودر. دابا غادي نديروا الزعتر اللي قلنا، وغادي نديروا الزيت. بسم الله. دابا غادي نضيفوا الماء تدريجيا حتى نجمع العجين ديالنا. بسم الله. كيف ما كتشوفوا اخواتاتي، ها هو العجين ديالنا من بعد ما عجناه دلكناه مزيان، كيجي شويه هكا. ما خصش العجين ديال البيتزا يكون قاصح، خصو شويه يكون مرخوف. كيف ما كتشوفوا باقي كيتلصق فينا، ها هو باقي كيتلصق في يدينا، ما خصوش يكون واضح. كيف ما كتشوفوا ها هو العجين ديال البيتزا ما خاصوش يكون قاصح، خاصو يكون مرخوف هكايا باش البيتزا ديالنا تجي زوينه. هو دابا غادي نجمعوه، واخا باقي كيتلصق في يدينا ولكن خاصو يكون على هاد القوام هكا. غادي نجمعوه دابا، غادي نغطيوه نخليوه حتى يخمر ويضاعف الحجم ديالو، من بعد نتلاقى معكم ان شاء الله. غادي نغطيه دابا. ها هو كيف ما كتشوفوا دابا غادي نغطيه ونخليه حتى يضاعف الحجم ديالو، ومن بعد نتلاقاو معكم. دابا ان شاء الله غادي ندوز معكم الحشوه باش غادي نعمروا البيتزا ديالنا. دابا خواتاتي دوزنا معكم العمره باش غادي نعمروا البيتزا. هنايا عندي البصله متوسطه، المهم ما تكونش كبيره بزاف وما تكونش صغيره. ضفت عليها شويه ديال الزيت، تقريبا 3 معالق ديال الزيت، وشويه ديال الملحه وشويه ديال البزار فاش غادي نشحروا هاد البصله. وعندي هنايا كذلك شويه ديال صدر الدجاج، ها هو. وعندي هنايا شويه ديال الكروفيت، وهنايا شويه ديال الفلفل. ممكن لكم تضيفوا الفلفله بالالوان، ديروه حمراء وصفراء. انا دابا كتوفر عندي غير الفلفله خضراء. وهنايا عندي الصلصه طماطم باش غادي ندهن البيتزا ديالي. هذه راه غير ديال الدار، صوتها غير في الدار. ان شاء الله في فيديو قادم غادي نشارك معكم طريقه باش كنصاوب الصلصه ديال البيتزا. وهنايا عندي الفرماج، هنايا عندي الفرماج احمر، وهنايا عندي فرماج موتزاريلا.
هنايا عندي شويه ديال الزيتون كحل. دابا غادي ندوز معكم نحطوا المقله ديالنا فوق النار باش نشحر هاد البصله اللي عندي. بسم الله على بركه الله. هنايا راني شعلت المقله ديالها سخن، غادي نزيد شويه العافيه نجهدها باش طيح دغيا البصله، ما طلقش الماء. بسم الله. هي البصله ديالنا كنشحروها، من بعد ما تشحر لينا ان شاء الله غادي نديرو صدر الدجاج حتى هو نشحرو كروفيت. بسم الله. دابا خواتاتي من بعد ما شحرت البصله ديالي حيدتها في نفس المقلانيت، درت ديك الصدر ديال الدجاج، غادي نزيد له واحد 2 معالق حتى 3 ديال الزيت، وغادي نزيد شويه ديال الملحه، وغادي نزيد شويه ديال الخضار او فلفل اسود. كده نفس المقله في واحد الجهه غادي نزيد داك الكروفيت اللي قلنا حتى هي. بسم الله. حتى هي غنشحروها شويه. حبيبات ديالي، ها المكونات اللي غادي نحتاجو في البيتزا ميكس من بعد ما شحرتهم: شويه ديال الزيت وشويه ديال البزار والملحه كيف ما كتشوفوا. هنايا صدر الدجاج، هنايا شويه ديال الكروفيت، وهنايا شويه ديال البصله. هنايا عندي فيه الفلفله كيف ما كتشوفوا، ما شحرتهاش هذه كيف ما كتشوفوا، ها هي مقطعه رقيقه احتفظت بها. غادي نديرها هي هكاك ولا نشحرها هكا، غنديرها كيف ما كتشوفوا. داكشي علاش قطعتها رقيقه.
غادي نديرها هكاك. ودابا غادي ندوز معكم العجين اللي عجنت معكم قبل. دابا راه خمر. دابا غادي نحطو هاد المكونات جانبا وغادي ندوز معكم العجين. ها هو العجين ديالنا خواتاتي من بعد ما خمر وضاعف الحجم ديالو. دابا غادي ناخذ واحد الورقه. هنايا عندي واحد الورقه ديال الزبده. غادي نحاول غادي نديرو شويه ديال الطحين باش يساعدنا ملي غادي نطلقوه. غير شويه غادي نحاولوا نفرغوا داك الهواء اللي كاين في العجين ديالنا. نحاولوا نفرغوه. داك الهواء. نديرو شويه ديال الدقيق. دابا غادي نحاولوا نطلقوا العجين اللي عندنا غير بيدينا. غادي نستغناو على الدلاك كيف ما كتعرفوا. الا بغينا البيتزا ديالنا تجي زوينه ما ندلكوهاش بالدلاك، نحاولوا نطلقوها غير بيدينا كافيين باش ما نضغطوش هذاك الدلاك. كتجي شويه مدقصه من داخل ملي كندلكوها بالدلاك. نحاولوا ندلكوها غير بيدينا هكا حتى نحصلوا على السمك اللي بغينا. كاين اللي كيبغي البيتزا تكون شويه غليظه، كاين اللي كيبغيها تكون مايل ما تكون لا غليظه ولا رقيقه، كاين اللي كتكون كتعجبو ملي كتكون رقيقه بزاف. المهم كل واحد شنو كيعجبو. نبقاو هكا ندلكوها حتى نحصلوا على السمك اللي بغينا. غندير شويه ديال الطحين. نحاول ندلكوها هكايا باش جوجتين نطلقوها دغيا. هكا نحاولوا ندلكوها غير بصبعنا هكا حتى نطلقوها كامله. كيف ما كتشوفوا هانتوما من بعد ما طلقتها كامله. دابا غادي ناخذوا واحد الفرشيط نحاولوا نثقبوها. من بعد ما طلقناها كامله انا بغيتها على هذا السمك هكا. غادي نثقبوها دابا بالفرشيط. بسم الله.
صافي. دابا غادي ناخذ لاطه فاش غادي ندخلها الفران. دابا غادي ندخلوها الفران طيب لينا نص طيبه. كاين اللي كيعمروها، انا بعض المرات كنعمرها هكا عاد كندخلها الفران، بعض المرات كندير ليها هكا نص طيبه. دابا غادي ندخلها طيب نص طيبه. ها هي البيتزا ديالنا من بعد ما طابت نص طيبه، راني خرجتها من الفران. دابا غندير ليها لاصوص طوماط كما كتشوفوا. دابا غادي نحاول ندهنها كامل بهاد الصوص. دابا غادي ندير شويه ديال الفرماج فوق لاصوص. ها هو من بعد ما درت شويه ديال الفرماج كيف ما كتشوفوا غادي نزيد ندير بصله هكا عشوائيا. صراحه هاد البيتزا كتجي زوينه والباط ديالها كيجي مزيان. صراحه هاد لاباط ديال البيتزا كتجي ناجحه وكتجي زوينه بزاف، غير جربوها على حسابي. دابا من بعد ما درنا البصله غادي نزيدو نديرو هاد الدجاج هكا. حاولوا نتشوفوا فيه كامل. غادي نخليوه حتى من بعد. دابا غادي ناخذوا هاد الفلفل اللي عندنا غادي نستفوها فيه. انا صراحه غنديرها غير في واحد الجهه، كاين واحد الشخص في الدار ما كيحملش الفلفله وما كياكلهاش، لهذا غادي نديرها غير في واحد الجهه. واحد الجهه غادي نخليها هكاك هكا. صافي درتها غير في واحد الجهه كما قلت لكم، الشخص في الدار ما كياكلش الفلفله، لهذا انا درتها غير لواحد الجهه. واحد الجهه خليتها بلاش. دابا يا غادي ندخلها الفران تكمل طيابها، وواحد شويه غادي نخرجها باش ندير ليها الفرماج اللي بقى من الفوق. خليكم معايا. البيبات ديالها البيتزا ديالنا من بعد ما كملت شويه طيابها. دابا غادي نستفو فيها الكروفيت اللي خلينا هكايا. بسم الله. دابا غادي نزيدو الفرماج اللي خلينا حتى هويا هكا. هنايا كما قلت لكم من قبل عندي فرماج حمر وموتزاريلا مخلطين.
وغادي نديرو الزيتون حتى هي اللي قلت لكم من قبل. ودابا غادي ندخلوها للفران. خليكم معايا تنوريها لكم في الطبق النهائي ان شاء الله. خواتاتي البيتزا ديالنا من بعد ما خرجناها من الفران كتجي على هذا الشكل هكا كيف ما كتشوفوا. غادي نحيدوها من هنا. بسم الله. غادي نرشوا عليها واحد شويه ديال الزعتر كيف ما كتشوفوا. واحد معلقه ديال زيت العود. واحد المعلقه ديال زيت العود كيف ما قلت لكم. بسم الله. دابا غادي نقطعوها. ها هي البيتزا ديالنا خواتاتي من بعد ما وجناها كتجي على هذا الشكل هكا. صراحه كتجي زوينه بزاف والباط ديالها كتجي زوينه حتى هي كيف ما كتشوفوا. ها هي دي معكم وحده. بسم الله. معكم وحده كما كتشوفوا. ها هي كتجي خفيفه طيبه. تجي الباط ديالها زوينه كما كتشوفوا. نتمنىكم تجربوها وإلا جربتوها كما العاده ما تنساوناش من لي لايكات ديالكم وما تنساوش تبارطاجيو القناه ديالنا وكما العاده الجيم ونبارطاج القناه باش نزيدو القدام للتشجيع فضلا وليس امرا. ودمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.